سي شكيب. En fait, انت طولك متر و80 و70 كيلو ولا؟ لا، انا مانيش داخل. D'accord. Comme toutes les PME tunisiennes، مانيش داخل في المتر 80. D'accord. احنا في تونس عندنا منظومه اللي ترأسها البنك المركزي. هذه تعملت من وقت الاستقلال، وكانت عندنا برشا معنى وقت الاستقلال. المنظومة هذه كي تجي باش تسمي PDG لازم هم يوافقوا عليه. شكون اذا هما؟ كان لا، يلزم وضح لي. البنك المركزي يوافق عليه، وزارة المالية توافق عليه. الدولة اذا بصفة كان عامة. هما ماهوش وافقين. ما كان قبل في البنك بتاعك كان فما مستيري، والناس الكل يتفكروه. من غير وقت اللي اسامي، من غير اسامي. سماه مجلس الاداره، ومن بعد تنحى. و plus récemment، علاش نحكيو على التسعينات او نحكيو على توا؟ اخيرا في البنك الاسكان، وقت اللي جاو المجلس الادارة ما وافقش، سماوه في الآخر اللي قالت الدوله، هذاك اللي تعمل. هذه تسميه PDG. Alors là، باش تبيع حصة من بنك للحد اخر، حصة مهمه، كيف كيف، يا توافق الدولة يا ما توافقش. الناس الكل يتفكروا ايامات كيف كيف، ماناش باش نسميو سميو البنوك الأسامي، كيما يعني. les cas sont très bien connus في تونس. المنظومة هذه شنو النتيجة نتاعها؟ النتيجة نتاعها اللي عندنا اليوم 23 بنكه في تونس. كي تلمهم الكل مع بعضهم، l'actif total نتاعهم يجيو 50 مليار دولار تقريبا، اللي هي على الصعيد الافريقي راهي تسع بنكه في افريقيا، راهي ثالث بنكه في المغرب، راه ما تجيش حتى ثلث نتاع اول بنكه في افريقيا. Donc اللي هي حاجة صغيره، vu que لا يزي احنا الصغار وزيد مشتين على 23 بنكه، حتى واحدة ما تنجم تستثمر. Vu que ما ينجموش يستثمروا، شنو هما الخدمات اللي يعطيوها؟ يساهموا في الاستثمار plutôt، مش لا. في لا. الاستثمار. يستثمروا في وسطهم. Donc résultat اش عندنا؟ خدمات low cost. اش معناتها خدمات؟ تمشي لل guichet، السيد اللي مقابلك ناس منيح واحد ويحبك وكل شيء، mais لا هو مأطر لا عنده المعلومه. Donc اي حاجة تجي تطلبها منه يا Faut pas généraliser زاد، faut pas généraliser. فما ناس اللي qui sont vraiment compétents. 80%. Pourquoi؟ مش منهم، من البنوك نتاعهم اللي ما يعملوهمش التكوين اللازم باش اللي ما يعطيوهمش المعلومة باش يعملوها. كل مرة يعاودوا يرجعوا. هذه الحاجة الاولى، حكاية les services. ثاني حاجه، البنوك ما عندهمش اطارات نتاع تحليل اقتصادي كما نراوهم في القنوات الاوروبية اللي كل مرة نبداو داهشين فيهم. هوني هذه الحكاية ما عندناش، ما عندهمش شكون يعمل انهم القطاعات الواعدة في تونس وشنو الواحد. Donc كي يجي ال dossier، ال PDG نتاع البنك ولا ال comité de crédit نتاع البنك كيما اللي يسوق في الطيارة من غير tableau de bord قدامه. اوف. Et donc كي تبدا PME، donc ما عادش حكاية قطاع وحكاية نجاعه ال plan économique نتاع الشركة اللي قاعدة تقدمه، تولي بالعباد. Vu que les PME ما يعرفوا. و en plus زيد حاجة اخرى، التنظيم نتاع البنوك ولات la déresponsabilisation. Chef d'agence قبل كان قدامك ينجم يحكي معك، تو لا chef d'agence لا chef de groupe لا حتى شيء، يطلع tout en haut، tout en haut باش يعرف شكيب بن مصطفى، ما يعرفش شكيب بن مصطفى، باش يعرف ال groupe الفلاني، المجمع الفلاني، المجمع الفلاني، هذاك نجم يحكي معاهم ويفهمهم، الاخرين الكل. Résultat، la part نتاع المؤسسات الصغرى في الكريديات. ما تقول انت c'est la machine هي اللي تقرر، مش هو، c'est pas la personne. المنظومة تعطي هالنتيجه هذه الكل، اللي في الاخر المؤسسات الصغرى والمتوسطة sont squeezées du secteur bancaire وما عادش يعملوا على ال secteur bancaire. به.